أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث
या हय्यु या कय्यूम बिनुसरतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिइज्जतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिअज़मतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिअज़मतिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिकरमातिका अस्तगीस या हय्यु या कय्यूम बिनेमतिका अस्तगीस।